كان على اساس ما في ضرب وفي هدنة وبدهم يسلموا. ايه وبعدين ما بعرف شو صار، رجع المدفعية ما بعرف. صار معانا قصف امبارح طول الليل ما نمنا، قصف بالطيران وبالمدفعية، وطلعنا وتصوبت هون شظية اجت، والحمد لله رب العالمين، الحمد لله يا رب.